الله يلا نتحييكم. كيفكم وش اخباركم وش علومكم؟ جايكم احمد هشام من تحدي جديد. طبعا شايفين حديقة هنا صح؟ تحدي ضخ الموية. شوف هذا الموية طبعا مطر يموي جاني ماي شوي بس. طبعا بوريكم اني اسقي العشب بس اقدر اسقي العشب. انا ما ابي اشغله عشان ما ينفقع علي ذيك المره. الزبد خلنا نرش. هنا طبعا شجر كله بيطلع نخل كله نخل بيطلع. لحظات اوريكم اللي برا. خليني امسح المويه اللي فيني دقيقه. هذا المويه اللي برا، هذا اللي برا. ما ادري تشوفون ولا ما تشوفون. والله بوريكم اللي هنا بس دقيقه. خليني اسحب هذا الهيس بس دقيقه. اوقف المقطع ابى اجيبه واجيبه. هلا ابوي هلا. طبعا جيت الحين بلبس السماعات عشان تسمعوني. طبعا اي احد يبغى يقول لي عن تحدي انا حاضر جاهز. شوفوا هناك بسم الله. شوفوا هناك طبعا في نور هنا تقدرون تشوفوني صح؟ عساكم يا رب. طبعا قاعد ارسم على الجدار وبس. حبينا نوريكم بس سقي العشب ويعني الطبيعة الغناء والواسعة. أتمنى تحطون لي لايك وسبسكرايب والمشاركة وتنشرون رابط القناة. والله يحفظكم وإيانا ويرحم أموات المسلمين منكم. مع السلامة. شكرا. والسلام عليكم.